Bonjour cher manager, مرحبا بكم في الحلقة الثانية من لي سيري ديال الفينانسمون اي بايمون انترناسيونال. دونك هاد الحلقة هادي بالعنوان ديال لي ريسك. دونك غادي نشوفوا شنو هما لي ريسك متعلقين بهاد لا ماتيير هادي. Donc, bien sûr, le cours هذا كيف ديما est préparé par la chaîne YouTube DS. Donc, نبداو بان petit rappel. نهضروا فيه على شنو شفنا ديجا في ليبيزود اللي سبقات. دونك ديجا كنا هضرنا على 3 points essentiels. Le premier point هضرنا على les opérations commerciales اللي كدير l'entreprise à l'international. قلنا en général les opérations commerciales هما les opérations ديال l'achat et les ventes. Donc ملي كنهضروا على achat à l'international, donc ملي كيكون l'achat كيديباسي لي فرونتيير كنهضروا على l'importation. donc ملي كنشريو شي سلعه ولا كنشريو شي حاجه من على برا كنسميوها importation. sinon الا بعنا لي برودوي ديالنا ولا لي سيرفيس ديالنا على برا، دونك لي برودوي ديالنا فاتو لي فونت ديالنا فاتو لي فرونتيير كنسميوهم exportation. donc تاني حاجه هضرنا على لو ريسك. دونك لا نوسيون دو ريسك هضرنا عليها كنا واحد ليكسبريسيون انتر بارونتيز، وقلنا مهم اننا نعقلوا عليها بزاف. هي كل ما كانت لا ديستانس انتر لو فوندور اي لاشتور كبيره، وكل ما كان لو ديلي دو ليفريزون وكل ما كان لو ديلي دو بايمون كبير كيكون عندنا لو ريسك، كيكبر عندنا لو ريسك. و لو troisième point دونك اللي هضرنا عليه هو لو بلان ديال لو كور ديالنا. قلنا في لو بروميي شابيتر غادي نهضروا على لي ديفيرون ريسك اللي متعلقين بلي زوبيراسيون كوميرسيال على الانترناسيونال. في الدوزيام شابيتر قلنا غنشوفوا لي مويان دو فينانسمون دون اوبيراسيون على الانترناسيونال. اي في لو troisième شابيتر قلنا غنشوفوا لي مويان دو بايمون دون اوبيراسيون على الانترناسيونال. دابا ندخلوا لو كور ديالنا، نبداو بلو ريسك. نشوفوا شنو هو. Avant d'effectuer une opération à l'international, il faut déterminer et évaluer les risques relatifs à cette opération. Un risque représente un coût. Puisque le risque est important, son coût est élevé. Donc on doit déterminer les risques et les évaluer pour minimiser leurs coûts ou bien les éliminer. Donc هنايا خصنا نعرفوا شنو هما لي ريسك، المخاطر المتعلقين كل اوبيراسيون باش نقدروا نعطيهم واحد القيمه. حيت ديجا حنايا لي ريسك راهما فاريابل كاليتاتيف ماشي كونتيتاتيف، ولكن حنايا كنحاولوا اننا نعطيهم واحد الرقم، واحد لو دوغري، عن طريق داك لو كو ديالهم كنعطيوه واحد القيمه واحد الفالور، باش حنا نحاولوا نشوفوا اننا نقللوا من نسبه المخاطر ولا ايفيتيهم كاع، اليمينيو هذاك لو ريسك الا كان ممكن. غنشوفوا انواع دابا عندنا لي ريسك، نشوفوا الانواع ديالهم اللي متعلقين بلي زوبيراسيون على الانترناسيونال. دونك عندنا 4 ديال لي ريسك. عندنا لو ريسك كوميرسيال، لو ريسك بيي، لو ريسك دو تو دانتيري اي لو ريسك دو تو تشونج. دونك في هاد ليبيزود هادي غنهضروا على لو ريسك كوميرسيال. دونك لونتربريز قلنا لونتربريز فاش كتبغي دير اوبيراسيون على الانترناسيونال كيكونوا قدامها دي ريسك. وقلنا عندنا 4 الانواع ديال لي ريسك اللي هما لو ريسك كوميرسيال، لو ريسك بيي، لو ريسك دو تو دانتيري ou le risque de taux de change. D'abord, l'entreprise, il peut prendre la forme d'une entreprise importatrice, يعني كدير opération d'achat، يعني هي اللي كتامبورتي واحد سلعه ولا واحد لا ماشين. سينو تقدر تكون une entreprise exportatrice، يعني هي اللي كتبيع البرودوي ديالها، سواء ماتيير بروميير، سواء برودوي فيني، سواء ماشين ولا ايكيبمون. دونك حنا عندنا لونتربريز عندها تقدر تاخذ دو فورم، تقدر هي تبيع، تقدر هي تشري. دونك انت كتيفالوي هاد لي ريسك هادو. دونك اشاك فوا بغا دير وحده من هاد لي زوبيراسيون، سواء لامبورطاسيون ولا ليكسبورطاسيون، خصها ايفالوي لي ريسك كاملين. دونك فاش تكون انتربريز امبورطاتريس خصها ايفالوي لو ريسك كوميرسيال بالنسبه ليها، لو ريسك بيي، لو ريسك دو تو دانتيري اي لو ريسك دو تو تشونج. سينو الا كانت انتربريز اكسبورطاتريس كدير لا ميم شوز، كتشوف لو ريسك كوميرسيال، كتشوف لو ريسك بيي، كتشوف لو ريسك دو تو دانتيري اي كتشوف عاوتاني لو ريسك دو تو تشونج. دابا غادي نهضروا على لو ريسك كوميرسيال. اشنا هو نشرحوا له. دونك ديجا لو ريسك كوميرسيال كيكون عند جوج الناس، كيكون عند لاشتور اللي هو لامبورتاتور، وكيكون عند لو فوندور اللي هو ليكسبورتاتور. دونك نشوفوا لا ريلاسيون انتر هاد لي دو اش كيوقع بيناتهم. دونك لوبيراسيون كوميرسيال انتر لي دو اش كيكون فيها. دونك لا لو فوندور كيصيفط السلعه لاشتور، دونك كيليفري السلعه. الوغ l'acheteur شنو هو الرول ديالو؟ انه كيخلص لا كونتربارتي. لا كونتربارتي شنو هي؟ هو الخلاص. دونك l'acheteur كيخلص لو فوندور.
دونك هنايا غادي نميزو شنو هو لو ريسك كوميرسيال عند لاشتور وشنو هو لو ريسك كوميرسيال عند لو فوندور. دونك لو ريسك عند لاشتور كيتسمى كيكون عندنا لو ريسك الا كان عندنا ديلي دو ليفريزون. اما لو فوندور كيكون عندنا ديلي كيكون لو ريسك الا كان عندنا ديلي دو بايمون. كيفاش؟ حنا قلنا ديجا بيسكو امبورطاسيون هادي و اكسبورطاسيون كاينه لا ديستانس دونك كاين لو ريسك. دونك دابا غنشوفو كل واحد فيهم امتى كيكون عنده لي ريسك. دونك كيكون عنده ريسك عند لاشتور الا كان عنده ديلي دو ليفريزون. شنو هو ديلي دو ليفريزون؟ دابا لاشتور المشكل عنده ماشي هو الخلاص، ماشي هو لو بايمون، حيت هو ديجا ديك السلعه اللي بغا يشري داكشي اللي غيشري خاصو اصلا. دونك غيشري سواء من عند الفورنيسور الاول ولا الفورنيسور الثاني ولا الثالث ولا الرابع ولا الخامس، من عند اي فورنيسور. دونك خاصو يشري السلعه. دونك هو داير في بالو انه غادي يخلص سواء اليوم سواء غدا، بيسكو ان ديك السلعه خاصه غيوجد لها فلوسها غيخلصها، سواء شراها اليوم سواء شراها غدا ولا العام الجاي. دونك غيخلصها، حيت الا ما شراهاش ما غيخدمش. دونك المشكل عندنا حنايا ماشي في الخلاص، المشكل عندنا في السلعه واش غتوصلوا ولا ما غتوصلوش. دونك بيسكو كاين عندنا ديلي دو ليفريزون دونك كيخاف انه شنو هو ديلي دو ليفريزون، انه كيخلص السلعه اليوم وما تجيه كيخلص الفورنيسور ديالو اليوم، كيخلص لو فوندور اليوم وما كتوصلو السلعه حتى من هنا واحد السيمانه، من هنا شهر، من هنا شهرين. دونك هنا كيكون عندنا عند لاشتور ريسك كوميرسيال لو نون ليفريزون. يقدر هذاك السيد ينكرو يقول لي ما بقيتش نصيفط لك السلعه بيسكو خلصوا، هو شد الفلوس على لافونس، من بعد دوز واحد السيمانه غادي يقول لي ما بقى يغبر هذاك السيد ما دونك لاشتور ضاعف مشاو ليه فلوسو. دونك هنا risque commercial qui est là le délai de livraison. Alors pour le vendeur qui est un délai de paiement. D'abord le vendeur هو راه ماشي المشكل انه يبيع، حيت الا ما باعش للكليان خصو يبيع للكليان الثاني، سينو يبيع للكليان الثالث، يبيع للكليان الرابع. الوغ كو اون رياليتي خصو يبيع لي كليون كاملين. دونك لا ميسيون ديالو انه يبيع. ولكن لو ريسك امتى كيكون عنده؟ المشكل فين كيكون عنده في لو بايمون، واش غيوصلوا الفلوس ولا ما غيوصلوش الفلوس. دونك اشنو هو ديلي دو بايمون؟ دونك ديلي دو بايمون كيفاش كنا الى عقلوا في الكونطابيليتي جينيرال هو فونت ا كريدي، يعني كتبيع للكليان ما كيخلصكش دابا وكتصيفط ليه السلعه حتى من بعد كتقول ليه حتى شهرين 3 شهور كدير ليه فاسيليتي دو بايمون، شهرين 3 شهور عاد خلصني. دونك يقدر هذاك الكليان يصيفط ليه انا السلعه اليوم دو السيمانه غدا ولا بعد غدا يغبر ليه الاثار، انا ضعت في السلعه ديالي ما غنتخلصش فيها وضعت في السلعه ديالي. دونك انا كيتسمى ريسك كوميرسيال كيتجلى في لو ديلي دو بايمون. لو ديلي دو ليفريزون كيكونوا فيه جوج ديال المشاكل قلنا. كيكونوا فيه جوج ديال المشاكل. قلنا في الاول لا نون ليفريزون، انه السيد نقدر نصيفط الفلوس وما يخلصنيش، ويقدر تكون حتى يصيفط لي السلعه ولكن دو فوس كاليتي. انا متفق انا وياه بالسلعه بواحد لا كاليتي، وبهذيك لا كاليتي حددنا لو بري دو فونت، البري باش غنخلصو. انا خلصتو بواحد لا كاليتي اكس، ويصيب فاش وصلت لي السلعه لقيتها بواحد لا كاليتي عيانه، يعني ماشي هي الكاليتي اللي خلصت انا فلوسها. بحال كيف ما كيوقع في جوميا، كتشوف التصاور كتخلص البرودوي اللي في التصويره كتوصل لك واحد التصويره داكشي اون رياليتي كتوصل لك حاجه اخرى. سينون بور لو ديلي دو بايمون تيكون عندنا لو نون بايمون اللي قلنا انه كيصيفط ليه السلعه كنقول ليه من هنا لشهرين خلصني، واحد شويه كيخبر وكيقول كيغبر ليه الاثار ما بقيتش غنتخلص ماشي كاين فلوس. سينون كيكون عندي لو روتور دو مارشانديز حتى كتوصل السلعه وكيقول لي ما بقيتش بغيتها وهو لحد الان مازال ما خلصنيش. دونك هنايا غتقول لي رجعت لي السلعه ديالي ماشي مشكل سيدي، حيت الا انا ملي صيفط لي السلعه دونك انا كاينين دي فري دو ترونسبور لي فري دو دوان باش توصل عند السلعه. دونك انا اللي سيبورتيتهم باش نرجع السلعه اللي عندي عاوتاني غنعاود نسيبورتي لي فري ديال ترونسبور لي دروا دوان وداكشي. دونك انا اللي غنسيبورتيهم. هذا عاوتاني المشكل غيكون كبير الا كنت كنبيع دي برودوي بيريسابل. برودوي بيريسابل هما اللي كتكون عندهم واحد التاريخ مده الصلاحيه، بحال مثلا كان سورتو الا كان لو ديلي قليل، بحال مثلا مطيشه. الا انا بعت المطيشه لواحد السيد في واحد الدوله صيفطتها ليه والدوله مثلا صيفطها ليه البرازيل، دونك مشات وصلت حتى تما قال لي ما بقيتش بغيتها باش نرجعها، دونك غترجع ليا وغتبقى عندي في ستوك
غتخسر ليا وغنضيع انا في هذوك الفلوس. دونك خصني ضعت انا في هذوك الفلوس. دونك انا خصني نرد البال لهاد القضيه هادي، واش البرودوي بيريسابل ولا لا، الكليان واش غنثق فيه ولا لا، الوراق اللي خصني لي كلوز اللي خصني ندير في الكونطرا باش اللي غنسيني معاه. المهم انا ناخذ الاحتياطات ديالي باش ما نضيعش في لو برودوي ديالي. دابا غادي نشوفوا شنو هو ديلي دو ليفريزون و ديلي دو بايمون. دابا ديلي دو ليفريزون كيكون عندنا تي 1 و تي 2، حتى في الديلي دو بايمون كيكون عندنا تي 1 و تي 2. دونك في الديلي دو ليفريزون في تي 1 كيكون عندي لو بايمون، دونك هي اللي قلنا الكليان كيسبق الخلاص عاد باش من بعد واحد المده كتوصلوا السلعه. و تي 2 عاد هي مثلا بعد شهر شهرين كتوصلوا السلعه. ديلي دو بايمون تي 1 اللي هو مثلا اليوم كتكون لا ليفريزون، كنسبقوا لا ليفريزون، الفورنيسور كيصيفط السلعه. في تي 2 عاد كيوصل، عاد كيكون لو بايمون، يعني حتى من بعد واحد المده عاد باش كيكون لو بايمون. دونك lorsque T1 égale à T2, donc on n'a pas de délai. Les risques sont éliminés. Donc فاش كيكون عندي T1 كيساوي T2 يعني اللحظه T1 كتساوي اللحظه T2، يعني نفس النهار نفس لو مومون كيسنيت الكونطرا صيفط السلعه في نفس النهار، خلصني في نفس النهار صيفط لي السلعه. دونك ما كاينش ان ديلي، دونك كاين لو ريسك، لو ريسك كوميرسيال هنايا تيليمينا. دونك حيت ما عنديش ديلي دو بايمون ولا ما عنديش ديلي دو ليفريزون. حنا قلنا كتكون لا ديستانس او لو ديلي او لو دو بايمون ولا دو ليفريزون كيكون عندي لو ريسك. دونك بيسكو لي دو ديلي ما كاينينش دونك لو ريسك ما كاينش. دونك هنايا وصلنا دابا لافان ديال ليبيزود ديالنا. الا كنتي اول مره كتفرج في لي فيديو ديالنا تابونا في لاشين باش يوصلوك لي زوتر فيديو. سينو دير جيم لا فيديو. الا عندك شي كيستيون حطها في كومونتير و بارطاجي لا فيديو مع الناس اللي كيقراو معكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. ديسي لا جو سويت لو بون كوراج.